لا تقولي شي نايم. لا تبكي، مسحي دموعك. انتي لسه رح تجيبي لي ولاد كتير، ما هيك؟ ما قلنا نصيب لأنه هيك قدرنا. خلص، مهم صحتك. مصطفى ما لازم يشوفك بهالحالة، هذا الشي بيضايقه. أنا رح أقول لمصطفى، أنت ديري بالك على حالك. لازم روح أحضر اجتماع الوزراء. لشو كل هالحزن؟ نسيتي انه عندك ولد مهضوم ومثل القمر؟ يلا قومي، لساتك صبية وما شاء الله صحتك منيحة. هالشغلة مو بإيدي، لو بتعرفي قديش كنت حابة جيبه. صار لي كتير ما حملت، الولد هاد كان حيغير حياتي، بس أخدوه مني. مولاتي السلطانة، خليكي مكانك، لا تقومي. خليتكن تزعلوا. خديجة، روحي شوفي مصطفى واهتمي فيه لو سمحتي. المفروض تخجلي من اللي عملتيه. We'll be right back.